ان شاء الله تكونوا بألف خير انتم عم تحضروا هيدا الفيديو. انا محمد زهرمان وهيدا عالمي. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies. اتمنى تحطوا اللايك، تشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس، تنضموا لعائلتنا ونكبر عائلتنا اكثر واكثر واكثر. اليوم بالفيديو معي ماما. اهلا وسهلا، تفضلي رحبي بالعالم. Hi. مثل اللي جايبك على الشانل، مثل اللي جايبك غصب عنك تتصوري الفيديو. قالوا اذا ما عجبها حتوقف، حتقول no. أكيد. لازم توقف وتقول no اذا ما عجبها. ليش اليوم انا جبتك تصوري معي؟ شوفي. ما بعرف انت اللي انت عندكم كلكم بالعائلة هيك ما بتعرفوا فكرة الفيديو، عندكم اياها بالوراثة. انه لان عيد الام. نك كمان شو جايبك معي لهون ابرزك على الكاميرا يعني. هلا بما انه اليوم عيد الام، فانا برايي او حبيت انه اعطيكي هيك هدية تفشي خلقك فيها، تفضحيني بثلاث قصص بتكرهيهم فيني. بلشي بالقصة الأولى، تفضلي. ثلاث شغلات يعني، تفضلي قولي أول شغلة. اليوم أنت هيك تاخذي بطارك من كل الأشياء اللي بتفهمك كفاية، تفضلي. انه بتسهر كتير. بتضلك نايم كل الوقت بتختك وبتشرب نسكافيه كتير. هلا الأخيرة عادية. لا كتير. كيف ما تشوفي يعني كنت بعمان 6 7 بالنهار 8 9. قولي لي. بتأرجل، بتأرجل كتير. على اساس انت عم تأرجلي يا حرام. شوي. بس شوي. هي بتأرجل معي، بتأرجل مع البابا، وبترجع بتروح بتعملها مشوار بتأرجل فيه وبيطلع عنها انه انا عم بأرجل كتير. طيب شو أكتر ثلاث أشياء بتحبيهم فيني؟ سفيه. لا بربك انه منه لهالدرجة. شو قصة في شيء بتحبيه فيني؟ شو قصة في شيء بتكرهه فيني؟ قلت لك ثلاث اشياء بتحبيهم فيني، عن جد لهالدرجة ما في شيء؟ لا انه انا كلني عم عد بنحب اصلا. كل شيء فيني بنحب. انه دايما عندك تحدي. يعني صبور. صبور. شو الثالثة؟ ما في، بس بس اثنين. قولي لك شو بدك تكذبي فيها. قولي جمالك. انك حلو كتير. ليش مبين نحن مش طايقين بعض؟ صرنا من يومين دبحنا بعض، ليه مبين على الكاميرا انه نحن مش طايقين بعض؟ جايين غصب عنا نصور مع بعض. شو الموقف اللي انا وصغير فيه هيك بتتذكريه بتقولي انه هيك انه موقف حلو انا وصغير بتتذكريه يعني؟ هلا انت وصغير كنت كتير تسمع الكلمة. كنت كتير مطيع وكتير رايق. بس هلا لا. بتحسي حالك، بتفسي حالك، بتحسي حالك انه انت فشلتي بتربيتي او لا؟ هلا انه انت نمرود. انا ما فشلت، بس انت هيك طبعك نمرود. الله يكسر ايديكم على التربية. كرمال هيك ما غيرت تربيتي لعامر ولا فارس. طيب بتحسين انه انا احلى شيء بالبيت او لا؟ بتحسين الله لا يوفقك. هذا يشيلها من حلو انت بس ومنزلها تحت. منك احلى افتح الباب وانزل. لا منه. بتحسي انه انا اذكى شيء بالبيت او لا؟ ما فيك تقولي لا. اذكى شيء بالبيت او لا؟ عادي. عادي. يعني والله بدها بيحطموا لي طموحاتي، بيكسروا لي مقاديفي ولا انا مظلوم عندكم. لا لا والله ذكي ذكي. طيب. عندك شوي. عندي شوي. الله يسامحك. والله عندي شوي. لا كنت عندك خايف. شوية ذكاء على شوية فضلت علي خبص. خبصة يا عم، شيل خبصة. قد ايه بتحس، قد ايه بتحسيني خبص من 10؟ من 10 12. يعني بفكروني cute حرام. مخدوعين فيني بفكروني cute. هيدا ليه عم بيهزهز؟ ليه عم يهزهز التليفون؟ طيب ليكي شو رايك تخبرينا عن قصة مبدليني بالمستشفى؟ دايما بقول له انه انت مبدلينك بالمستشفى لانه اوقات بوصل انا وياه لمرحلة انه ما في اعداء اعداء اعداء. يا ريت ما في ام وابن. يا ريت يكونوا مبدليني هيك بالمستشفى ويطلع عندي شي اهل اغنياء وانا اكون ابنهم الوحيد، عرفتي كيف؟ واغنياء، اوه هيك برتاح منكم وبترتاحوا مني. طيب okay، شو قصة انه بدك يعني سافر وترتاح مني وتخلصي مني؟ بكل صراحة ما تقولي كرمال انت. هلا ما في انه انا بدي اياك انت تسافر كرمال انه لا لا تغير مستقبلك. منه كرمال مستقبل، انسي مستقبل، ليش؟ كمان تخلصي مني. قولي بالعربي بدي اخلص منك انت أنا... قولي بالعربي بشبرح انه انت بدك تخلصي لا ما بدي اخلص منك، انه انت تروح. ايه بقول لك انه روح سافر يا ريت بتريح وبت صح، برتاح وبريح. ايوه زهر الحق. بترتاح عندها منه، بتصير عندك انه بتشوف حياتك وانه ما بتعجبك عيشة عنا هون. هاي كيفك؟ بتحسيني انسان فاشل. بعرف ما لا تعلق، بعرف الجواب بدون ما تعلق. هلا انت كل اللي انا بقول لك اياه عم تسالني هون على الكاميرا، ما بقول انا مشان ما تتجرس. عادي تجرسيني، انا اعطيك اليوم الخط الاحمر عادي. هني اصلا صاروا جزء من حياتي، بشوف كل شيء بحياتي يعرفوا عادي. لا ما بحس فاشل، لانه قصة الحياة قدامك. اصلا الفشل هو طريق ممكن قصة ممكن قصة يصير شيء منيح. قديش انا بحب هتلر؟ بعيد من 10. هلا من 10 بدون كذب. قد بحب البابا هتلر؟ من 10. 1. عادي خليه يجيب لنا معسل عادي. هلا شيء الدنيا على رمضان عادي. هلا بشوف فيديو ببطل يجيب شيء. انا وهودي الجماعة خطين parallel متساويين، ما بيلتوا ما بيلتوا، قد ما مطوا بيمشوا حد بعض بس ما بيلتوا. بس مين الغلط؟ منكم اكيد. لا مش منا اكيد. ليه منا اكيد؟ ليه انت متأكد انه منا نحن الغلط؟ ليك الغلط منه منك ولا مني، غلط انه انا بفكر بطريقة تانية، بشوف الحياة من منظور تاني وانتم بتشوفوا الحياة من منظور تاني. فهي هاي الفكرة الخبرية من الموضوع. يعني ممكن انت تكوني لناس كتير صح وانا لناس تاني كتير صح، فهي بس الفكرة هي وجهات النظر انه ما بيلتقوا، وانا بشوف الحياة من طريقة تانية وانتم بتشوفوها من طريقة متخلفة. لا نحن ما بنشوفها من طريقة متخلفة، نحن أوعى منك وبنعرف الصح من الغلط أكثر منك. يا الله أنا بعرف الصح، أنا الحياة ربتني ربت الأمل اللي بشعري. المشكلة الحياة ربتك بس رجعت لنقطة البداية، ما تعلمت. والله طلعت على فكرة أنا مني تربية، أنا تربية الحياة، هني ربوني على الصلة، الناس التربية الصالحة والأخلاق والأدب، وأنا جيت صرت مثل الخر، ربتني الحياة صرت. قولي شو بتقولي؟ أنا أي شيء اللي فلت على الطريق مثل شو؟ هلا أنا مثل شو اسمه الفلت على الطريق، هيك بتقول بحرف الش. هلا أنا مثل الفلت على الطريق هيك. ليكي بتحسيني فاجر. كهين. وين حقوق الطفل؟ وين جمعية حقوق الحيوان؟ please اتصلوا فيهم وابعتوا لي رقمهم. لا كثير هيك. هيك انا وصلت لنهاية هيدا الفيديو، بس بدي اسألك سؤال عن جد. هلا انت بتحسي حالك الجنة تحت اقدامك؟ إذا أنا مخلفتك ومتحملتك تحت عن جد شكلك شكل حدا جنة تحت اقدامك. ليش شايفني كافرة؟ لا انت بتحسي حالك امي. كيف يعني بحس؟ انه عمرنا ما انه من بعض، انه ما فيك مني كثير كبيرة. لا إذا مني كبيرة ما خص العمر. ها انت لا تقول لهم افان يا ماما، ولا بتاكلوا ما بيقلكم افان انتم. ايه لا لازم ما تقلنا شيء، شو بنقول لك صح ولا غلط بتقول امرك يا ماما وهيك. طيب قبل ما انهي الفيديو بدي ارجع اسالك شيء، انت بتحسي الجنة تحت اقدامك؟ بس بدي منها شيء بدي زعبر عليها، قلبي ببوس رجليها بقول لها الجنة شوفيني الجنة وين. إذا هيك الله قايل إنه الجنة، إنه الأم هي كل شيء. إذا بتقول تعلي صوتك أنت عم بتجاوب أمك كل تخطى لنار جهنم. فأنت ما هول المحاضرات اللي بنعيشهم بشكل يومي اللي صاروا برنامج صباحي، إذا أنا لازم سجلهم واسمعهم كل يوم لأني حفظتهم. أنا بخبرني إذا بتحبي ما رح يخلصوا عن جد. أنا برأيي خلينا نخلص الفيديو اليوم. لازم إنه مثلا إنه مثلا أنا أمك تحترمني وتقلي على كل شيء. لو قلت لك روح زت حالك من السطح تقلي تكرمي يعني. يلا يلا بس شوي بس شي باجري طالع زت حالي. guys هون بكون اول شي حبيتي القناة، كيف لقيتي اليوتيوب؟ ما حبيتي شكلك بالمرة. منيح. بدك تطلع معي بالعادة ولا خلص هالمرة بس؟ نفكر. لك ان شاء الله سافر ما بقى اطلع لا معك ولا مع هديك الكارنيه ببنتك مايا ولا مع حدا. روح وصور لحالي وعيش لحالي هيك براس الجبل لحالي، ما اشوف حدا ولا حدا يشوفني. guys هون بكون وصلت معكم لنهاية هذا الفيديو، بتمنى تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس، وتحطوا لي comment حلو مثل يكون قلوب او شيء، وبحبكم كثير. كنت معكم مين انا؟ مين انا؟ Addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye.